من ينجز الشغل بهذا الطريقة امتياز ياخذ. شوف الجمال وال design، ازاره، درج، الدرج الاخر، البيت كله الفوق كله رصاص. ما تريدون الارضية الفوق كاشي 80 ب40، هم كذلك رصاصي، تمام، حسب ال design وذوق ابو المنزل. شوف البايات ويا النهايه، تمام، بداية من بداية الدرج من بداية الاخير نهايه. شوف الجمال، الجمال، شوف شوف المثلثات اللي فوق، ذني اشتغلناهن، الزايد مال الدرج، الزايد مال المراية اشتغلناه هنا. تعال شوف يعني نزل الجو، شوف شلون الشغل هنا، شوف الجمال، تعال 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 تعال، شوف الجمال، شوف شوف المربعات هاي، شوف شو المربعات. هذا مال المرايه، اشتغلنا المراية، الزايد مال المراية اشتغلناها بيها. شوف الجمال، شوف انتهينا هنا بالبايه، هذا الزايد مال المرايه، تمام، الزايد مال المراية اشتغلنا، تمام، هذا الزايد، هذا هم كذلك. شوف من تنتهي الافكار بافكارنا، يعني نتائجها جميلة جدا بهذه الطريقة. من جمال الارضية الى جمال الارضية الحمام، طبعا نازله سنتيمين، 3 سنتيمتر العفو، وتتسلط بهذا المكان. شوف هذا المكان تسلط، هذا كله كامل مكمل. تحياتي لكم.